هلا، شلونكم؟ اليوم راح نعوف مصطفى الحجي بحاله، ومن راح نعوفه اصلا بحاله. راح اشتغل اليوم سالفة التموع، وهذا اللي يمثل على العالم انه هو الراقي. هذول اللي تشريب كان تخابر صاحبتك بالليل: حبيبتي زين تتعشين؟ دا اتعشى شاورما. زين شبيه قص؟ ليش ما تقولين قص؟ شاورما شنو يعني؟ شنو الاختلاف؟ شنو؟ لو تخابرها: ها حبيبتي، رجعتوا من المطعم؟ لا حبيبي، هسه نزلنا لك. يا باش نزلتوا؟ نزلنا بيتزا عليها قطرات زيت المتدليه بالباذنجان، ضربة قلمبه على الزيتون المحترق بالنار. زين ليش ما تقولين لحمه بعجينه؟ سويتيها رطينه مو بيتزا، سويتيها معركة الفلوجه. هاي البيتزا هي لحمه بعجينه شوية سمينه والله موفقها، عليها ترتيبات وحبشكلات اكثر. دامت تتموع او زربه كبيرة. الولد قاموا يتموعون. هاي من تطلع وياي القهوة: شو تحب تشرب؟ جيب لنا coffee. coffee؟ زين ليش ما تقول قهوة؟ انت ما مربوط بتيل؟ قصدي بديوان. قهوه، لا قهوة هيك مال زلم، قهوة صير زلمه. لو شو تحب تشرب؟ كوكتيل فوق قطع من الجزر المتقلمه بالسكينة الحاره. زين ليش ما تقول كوكتيل وتفضها؟ بس اذا ما تتمرون لا تمشي السالفة على اساس مو اتيكيت وما اعرف شنو وما ادري شنو. هم ياكلون بديهم بالبيت تلقاهم، والله لو قالون مو بدهن بليه ما طريق قالون. لك بابا احكي بطبيعتك، صير بطبيعتك، حس بالرجوله. وانت هم نفس الشيء، ملامحك مال بلايس. والله ايش بيكم؟ لك بابا هيك من يجيك ابو المطعم التنشر قاعد نشر هيك على الكرسي، بيجيك هاي بالصدريه. من يجيك ابو المطعم، مطعمنا البص، ايش بيها مطعمنا بالصدريه؟ الا تفلش. ايش بيه ابو سمير ابو الفلافل؟ الا يدمر. من يجيك ولا شو تحب تاكل؟ هيك لا مطعم راقي ولا اغاني، شو تحب تاكل؟ جيب لنا تشريب واجله وعلى حامض اخوي، ترتيباتك وزلاطاتك وحبشكلاتك، لك هيك فشي متعه اصيلة، مو قاعد وشوكه وسكينة نزلت منها خلينا نمسحها بتشفيه، عيب العالم يشوفني. سوى الرقي حبيبي، الرقي انت فاهم غلط، الرقي رقي بالنفس، رقي باخلاقك، حبشكلاتك، امورك، مو لا تصير لي جماعة الشوكة وسكينة وتتموع لي. اذا حاب تكسب نظر النساء بهاي السالفة، ترى المرأة ما تحب هيك واحد يتموع، تحب واحد زلمة لان هي تتموع، تريد واحد عكسها، العكس هيجي، البص فكرة بالانجليزي يسموها. انا ابغى اعرف بالكيسي، والله اشكم شك بالكيسي، اشكم شك بالكيسي، بس شلون جاب لكم دواء؟ مو لايت، الا طحين، الا كباب، لا تقطع حتى جايك. هذا مال زلم، شوفوا هذا مال زلم، دهن بلا دهن بكيفك، خليني اجيب لكم مال نسوان. بي هذا مال نسوان عريض منا، ذا ترفيع، هذا انا قاعد بالشي. واذا تحبون تعرفون شنو هذني روحوا للصيدلي، هو يعلمكم شلون تستخدموهم، واي دواء انا حاضر، انا دكتور مالتكم. تحياتي لاخوي زيد ساعدني بهاي الفكرة، فكرة ال من هاي الديايه، تاج راسي حبيب زيودي. وبعد ما راح انزل فيديوهات هواي لان جت قربت الامتحانات بعد 16 يوم، وانا صف سادس علمي مرحلة ثالثة، سادس مرحلة ثالثة، تعرفون شنو مرحلة ثالثة؟ يعني صار 3 سنين لي 3 سنين سادس، يعني ان شاء الله سنة الاخ الله لا يقولها انا اسوي اسئلة للطلاب، واي واحد يعطي اسئلة عادي. لا تعبت. مو قادرة أتحمل.